السلام عليكم اخواتي الغاليات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ربي تكونوا في احسن الاحوال. اليوم جبت لكم بسطيلات صغار حلوين بريستيج بطريقه يعني سهله وبسيطه واقتصاديه. لما لا؟ وغادي نتعرفوا على المقادير. هنايا اخواتي انا ديجا حطيت لكم، كنت حاطه لكم دايره معكم بسطيله كبيره. غادي نخلي لكم اخواتي الرابط ديالها في صندوق الوصف. المهم هنايا عندي دجاجه كبيره من حجم فيها تقريبا 3 كيلو. بيان سور محيدين منها غير العناصر اللي ما تيداروش، هما اللي حيدت منها. خليت الفخوضه والصدر صافي. هنايا غادي نغسلوها بالملح والحامض اخواتي والخل، نغسلوها مزيان. انا حيدت هنايا جلده لان ما كاينلاش نخليها. صافي من الديبار حيدت الجلده وغسلناها مزيان. غادي تخليوها اخواتي واحد المده باش تنشف صافي، وغادي نبداو نخدموا بها اخواتي. نفس العطريه اللي درنا اخواتي في هذيك البسطيله السابقه هي اللي غادي نستعمل هنايا. هنا عندنا ملعقه كبيره ديال الزنجبيل، كما تتعرفوا الدجاج تحتاج الزنجبيل. وعندنا ملعقه صغيره او نصف ملعقه ديال القرفه، وعندنا ملعقه ديال راس الحانوت، والملعقه ديال الابزار، وهذيك دامه ديال الزعفران، والقليل من الزعفران شعره اخواتي، والكركم. اللي ما بغاش يدير زعفران داما ما يديروش. ودرت ايضا السمن. ديروا السمن اخواتي، واحد الملعقه صغيره ديال السمن، ولكن ما يكونش هذاك السمن اللي شويه مجهد. ودرت واحد شويه ديال الحامض مصير اخواتي. وانا اخواتي راه ما تنستعملوش كما تنعرفوا اخواتي ما تنستعملوش الثومه نهائيا في هذه البسطيله ديال الدجاج. صافي هادو هما المسائل اللي درنا. وهذيك المسكه الحره ملي غادي تقربوا تطفيو عليه غادي تدقوها، وغادي تزيدوها حتى هي تعطي، راه كما تنعرفوا المسكه الحره تعطي واحد اللذه هائله. وهنا استعملت خليط بين زيت العود زيت المائده. وردوا بالكم اخواتي الملح لان الحامض اخواتي مصير، وهذيك داما الا درتوها راه هي تتكون فيها واحد النسبه اخواتي ديال الملح. صافي هنا غادي نخلي العناصر ديالي تقلى مزيان، وغادي نضيف ليها واحد تقريبا جوج بصلات الى 3 باش نخليو هذيك الدغميره. نخليو ملي غادي نهزو الدجاج تبقى عندنا اخواتي. صافي اخواتي من بعد ملي خلينا الدجاج ديالنا يطيب، حقا زيدوا فيه واحد المعلقه صغيره ديال السمن، ما يكونش مجهد هذاك السمن. صافي غادي ننتقلوا اخواتي لهاد العناصر اللي غادي نستعرضهم معكم ونقول لكم شنو غادي نديروا. عندنا هنايا عندنا اخواتي هنايا الزبيب، كميه ديال الزبيب، وعندنا المشماش. المهم هاد الكميه حيت كان عندي في الدار اخواتي هادشي ما عرفتش شحال ديال الكميه. المهم هاد الكميه ديال الزبيب وهاد الكميه ديال المشماش. وغادي نستعملوا ايضا هاد القرفه رولي، وهاد زهره البرتقال 2 ساشيات. صافي وهنا عندنا نص كيلو ديال اللوز من بعد ما سلقناه اخواتي. نشف ليله او نص نهار تيبقى نشف، وعاد قليناه وطحنا على هاد الشكل اخواتي. صافي اخواتي وعندنا هنايا سكر سنيده اللي غادي نستعملو في هادشي كامل، حيت هذا غادي نصوبو. راه ديجا انا حاطه، غادي نحط لكم هذا البسطيله الحلوه ديجا دايرها في القناه، غنحط لكم الرابط ديالها. المهم انا دابا كلشي هادشي درتو معكم، غادي نحط لكم الرابط ديالو. صافي وهاد المولات هما اللي غادي نستعمل في هاد البسطيله اخواتي، هما على هاد الشكل. الا كانوا عندكم هادوك المول اللي هما سامبل ما فيهمش هذا، راه بحال ديال المول العادي الصغار، ولكن نتوما الا كان عندكم سامبل ديروا هادوك لي مول سامبل. المهم انا ما عنديش هادوك لي مول سامبل، غنستعمل هادو ماشي معليش. صافي وهادي اخواتي
هاد الورقه درتها في هذيك الماكينه ديال سباغيتي او هذيك اللي تنديروا فيها الشنيخه او المهم او رزات القاعدي. درتهم بحال على هذا الشكل، تديروها في هذيك ديال سباغيتي او الشنيخه صافي. وهادو قطعتهم اخواتي هادو قطعتهم بهذا القطاع صافي. قطعتهم باش ندير منهم اخواتي وريضات، غادي ندير منهم وريضات على هذا الشكل هانتوما كما كتشوفوا معايا، وغنزين بهم في الاخير اخواتي كما شفتوا صافي. هذا الشيء اللي غادي نستعمل. وهذا المزهر اخواتي وبطبيعه الحال القرفه حتى هي غادي نستعملها. المهم نتوما غتتبعوا معايا وغادي تشوفوا كيفاش غادي ندير. هانتوما اخواتي تشوفوا معايا هذا المشماش اخواتي، من بعد ضروري نغسلوه هو والزبيب، نحيدو منه الغبار وداك الشيء اللي تيكون عارف به، ضروري يتغسل. وعاد غادي نقطعوا قطع جد صغيره اخواتي باش يمكن لنا نعسلوه اخواتي. هذا غادي نعسلوه، نتوما غادي تشوفوا معايا. هو غادي نديروا ليه المزهر وغادي نديروا ليه غادي نرقدوه بعد واحد المده في المزهر هو وهذيك القرفه عوادرولي. غادي نرقدوهم واحد باش اخواتي يتشربوا لينا مزيان، يتشرب لينا لا هو ولا الزبيب هذاك النكهه ديال المزهر يتشرب لينا. عاد نديروه يطيب واحد المده مثلا ساعه او ساعه في المكانه وصافي. وعاد ديروه يطيب باش يتعسل. صدقوني تيجي رائع صافي. غتبقاو معايا حتى راه نفس الشيء غادي نديرو مع الزبيب. تقدروا ديروه بهذاك المص الضير اللي كنا تنديرو به القزبر، تنقرضوا به تنرقوا به القزبر، هذاك تديروه به. صافي اخواتي من بعد ما قرطتهم هما على هذا الشكل وزدنا معاهم هاد القرفه عواد صافي. غنضيفوا ليهم دابا غنخليهم باش يبقاو واحد المده ديال نصف ساعه مثلا ياك. وغادي عاد نعسلوهم، نزيدوا عليهم هاد الماء الزهر اخواتي صافي. نرقدوا فيه مزيان، نرقدوا هذيك مده نص ساعه وعاد نعسلوهم. تيجي واعرين صراحه صافي. صافي اخواتي ها هو الدجاج ديالنا طاب لينا الدجاج. دابا غادي نبقى لينا غير نتسناوه شويه يبرد باش نقدروا نقطعوه. ما تقطعوش قطع عاوتاني صغيره بزاف وانما متوسطه اخواتي. وهذا اللي كنا قردناه هو على شكل تيرقاد في وسط من هذا المزهر وهاد لي غولي ديال القرفه صافي هما محطوطين. وغادي نمشيو دابا غادي ناخذوا هاد البيض، واحد الكميه ديال 6 البيضات غنعملوها في هذيك هاد سميتها القامه اللي شاط لينا من الدجاج. غنديروا فيها اخواتي هاد البيض صافي. اخواتي ها هو هادشي اللي شاط لينا من هاد الدجاج. هادشي اللي شاط غنديروا فيه اخواتي هاد البيض كما قلت لكم صافي. وغنبقاو نحركوا باستمرار اخواتي، ما نتوقفوش على التحراك. ولكن القاعده ديال هاد سميتو خصو ينشف مزيان باش ما يشركش لينا الورقه او يجي لنا فيه الماء. خصو ينشف اخواتي تماما. راه نتوما شفتوا معايا كيفاش درنا ليه المره السابقه فاش درت معكم هذيك البسطيله الكبيره. تقدروا ترجعوا ليها هيايا. غنخلي لكم كما قلت لكم اخواتي، غادي نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف صافي. غادي نبقاو حتى نشفوا هذه تتولي ما فيهاش يعني تماما الماء، خاليه من الماء تماما اخواتي. عاد يمكن لنا نستعملوها.
هنايا كما شفتو معايا اخواتي صافي وجدت تقريبا كلشي وجدته. يعني ها هو هذا المشماش وهذا تعسل مزيان مزيان، وقطعت الدجاج الى قطع صغيره. وهذيك الدغميره اخواتي راه وقفات مزيان حتى انها تبدل اللون ديالها. باش تعرفوا ان الدغميره اصبحت ناجحه معكم، غادي تبدل اخواتي اللون ديالها وتتنشف تماما تماما وتتوقف صافي. وهذا تا هو درت ليه القليل من المسكه الحره وسكر سنيده كما تعرفوا، شويه الماء الزهر وهذاك زهره البرتقال تتنكهو تيجي عاطي واحد اللذه رائعه اخواتي. صافي هنا غادي نبدا اخواتي نمونطي في البسطيله ديالي. خديت هذوك الليمون ودرت هادو من بعد ما قطعناهم اخواتي في هذيك الماكينه. درت على واحد الكميه بشكل طولي، وكميه اخرى من هذيك الورقه بشكل عرض، وراه الفيديو موضح لكم راسو صافي. وغادي نبنو بهذيك الزبده وهذيك الزيت. هذاك الزيت اخواتي هزيتو من هذيك الدغميره، هذاك الزيت الفوقاني تيكون صافي باش يعطينا الورقه ديالنا اخواتي حتى هي تجي بنينه ما تجيش باسله صافي. وانا من العاده ديالي انا تندير هذا اللوز هو الاول كطبقه الاولى، ولكن تنعاودو في الفوق يعني تجي تبارك الله يعني مقومه هاد مسطيله وتتجي زوينه ولذيذه بزاف صافي. وتندير الطبقه الثانيه الدجاج وتنحط عليها هذيك الدغميره وتتكون واقفه مزيان وتجي حتى هي بنينه بزاف. وحطيت عليها هاد الفواكه المعسله بعد ما عسلناهم اخواتي صافي. وتنعاود ندير اخواتي هذيك الطبقه الاخيره تنعاود نديرها لوز هانتوما كما شفتوا وصافي. وتنعاود وتنغطي بهذاك الشياطات او الفائض اللي ديال هذوك الوراق راه تتشوفوا معايا. غادي نغطيهم، غادي نجمع هذوك بحال الخيوط، غادي نعاود نجمعهم على البسطيله ديالي وغادي نضغط عليهم باش يشدوا اخواتي لا فورم ديالهم. يا ليلى وصلت على نبي اخواتي غادي ندير هذوك البسطيات المربعين. فضلت بما انني عندي يعني الحشوه وهذا الشيء يعني كتير، فضلت انني نديرهم مربعين هكذا باش نقدر نعمرهم صافي. اخواتي نفس العمليه اللي درت في هذوك البسطيلات الصغار غادي نديرهم هنايا كذلك. اول طبقه هي اللوز وتبعتها الدجاج وهذيك الدغميره اخواتي، وغنزيد عليها الفواكه المعسله. وغادي اخر طبقه غادي نعاود هذاك اللوز مهرمش صافي. وغادي نسد اخواتي. صدقوني هاد البسطيلات تجي جات رائعه ولذيذه بزاف صراحه. هنا اخواتي راني درت جوج ورقات باش يلا ما تقطعش ليا الورقه يعني او الحشوه تخرج اثناء يعني ملي تكون طيب تفرق عليا الورقه. يعني ضروري غادي ديروا اخواتي جوج ورقات هكذا باش تضمنوا ان الحشوه ما تخرجش لكم اخواتي صافي. يا اما غادي تسدوا بهذا تسدوا يعني بالدقيق والماء، اولا تخليوها غير خليتوها مده راه غادي هي تسد راسها صافي. هنايا اخواتي شكلت هذوك الورقات اللي قطعت بهذيك القطعه على شكل وريدات وسديتهم بواحد الخيط هكذا باش ملي نكون نقلي فيهم اخواتي ما يتحلوش ليا اثناء القلي
هنا خص يكون الزيت اخواتي سخونه، تخليوها تسخن. انا راه في الاول ما خليتهاش يسحب لي الزيت سخنات، ولكن هي كانت باقا شويه بارده. المهم نتوما خليوها تسخن اخواتي الزيت، ومن بعد ردوا بالكم نقصوا العافيه تكون مهيله، لانهم في ساعه غادي يشدوا اللون ديالهم ويقدروا لما رديتوش ليهم البال يتحرقوا. يعني خصنا نبقاو مقابلينهم اخواتي. يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك سلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد. صافي هنايا اخواتي من بعد ما طابوا ليا وبردوا قمت بالتزيين ديالهم. يعني درت ليهم شويه العسل على الوجه ديالهم هاكدا باش نستعمل عليهم هذاك اللوز مهرمش. وهذوك هما الوريضات اللي قليت، يعني جاو عاطين واحد المنظر زويون. حيدت لهم هذاك الخيط صافي وزينتهم على هذا الشكل. صراحه تيجي واعرين جاو في المذاق. وهادو هما اخواتي هما البسطيلات ديالنا. الى عجبوكم اخواتي ما تنساوش تقاسموهم مع الاصدقاء ديالكم والمعارف ديالكم، وما تنساوش اخواتي تخليو ليا لايك وتعليق.